السلام عليكم خوتي، مرحبا بكم في فيديو جديد، مرحبا بكم في القناة. قبل ما نبداو ديروا لنا j'aime الفيديو، اشتراك في القناة هكا باش يوصلكم كل جديد. خوتي قناة الاجواء تيفي خوتي راهم حبسوها خوتي على جال بثها لمشاهد غير اخلاقية. خوتي انا شخصيا كنت نتفرج هذه القناة من متابعين قناة الاجواء تيفي، كانوا فيها مواضيع شابين mais خسروها خوتي، داروا مشاهد مخله بالحياء. والله تحشم على روحك في التلفزيون تتفرج مع العائلة تاعك، وحبسوها، راهم يقولوا حبسوها لخاطرش هذاك الفيلم مخل بالحياء وفيه لقطات كما نقولوا لا عائلية. تتفرجوا مع الاب تاعك ولا الام تاعك في التلفزيون، والله عيب. قناة النهار، قناة الشروق في رمضان هبلونا، زادت هذه قناة الاجواء هبلتنا. والله غير الله يهديكم، الله يهديكم، الله يهديكم. ومليحه ان شاء الله يغلقوها، ان شاء الله يغلقوها وباش تكون عبره. خوتي ما تنساوش like الفيديو، اشتراك باش يوصلكم غير جديد. سلام.